كي دايرة اختي؟ لاباس عليك بنت عائله؟ الحمد لله، انت ça va؟ والله اختي لا بخير، الله يخليك صحيحتك بنت عائله، ويسر لك امورك، يسهل عليك ما صعب. الله يبعد عليك ولاد الحرام واكثريه بنات الحرام. الحمد لله، الله يخطيك، merci merci. يا ربي امين. اين مدينة بنت عائله؟ انا في فاس، وانت؟ الله يعنيها بك الرجل الغدر. بدا نجبد الحبيبة الطويلة ونبدا نباشر ونجبد التقاشر. اي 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 اي. لا غير كنضحك معاك. سمعي نقول لك خيتي العائليه، شنو سميتك اخيتي؟ شنو سميتك؟ انا لا لا غنضحك، خذ راحتك. انا سمر، وانت؟ اه سمر، اي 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 الله. سمر العشق الممنوع. متشرفين لاله سمر. سمر، وانت؟ تبارك الله عليك اخيتي، سير الله ينصرك ويخليك ديما ضاحكه. يا ربي امين، ميرسي. ومعك فريد ولد عائلة مدينة ميسور. ما شاء الله، تبارك الله. الله يبارك فيك اخيتي سمر. اش كتعاودي؟ كي دايرة انت؟ مزيان؟ كي داير الاجواء في فاس؟ الحمد لله، ça va. البارح ما وصلكمش الزلزال ولا ما خلاكمش؟ لا لا، الحمد لله، كلشي ديال الله اخيتي. اللي جا راه شوفي المكاتب وكلشي ديال الله، والله يرحمنا. راه الا كتب عليك الله في اي حاجة الله يرحمنا، ما عندنا منين تخلع. الموت راه علينا حق، الموت علينا حق. فين ما كتب عليك الله اخيتي غادي نهار تجيك السويعه ديالك اختي سمر غدير الطف، سبحان الله العظيم. شوفي مكاتب والله يرحمنا. حنا كنتمنى والله يعطينا ويعطيك، الله يعطينا ويعطيك. موتة مستورة عائلية لا باس. بعدا انت راه كي قلتيها، حنا بعض البنات كتقول الله يعطينا ويعطيك شي موته مستورة لينا ولجميع المسلمين والمسلمات، كتقول لك لا لا الموت لا، علاش كتشوي؟ اي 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 وياه سبحان الله العظيم. والله يعطينا ويعطيك شي موته مستورة لينا ولجميع المسلمين والمسلمات. وخيتي خيتي سمر ما شاء الله عليك. انا خيتي شتك بعين الرحمة خمسة وخميس، ما شاء الله عليك اخيتي. الله يحفظك، منور ما شاء الله. الله ينور ايامك ويعلم قلبك ويحلي كلامك. يا ربي امين. سكينة جبتي رمضان شي حاجة، خديتي شي تمر شي سبوع شي كذا؟ مازال ما، سبحان الله العظيم. وصيفطي لي التابعة، صيفطي لي التابعة، الله يبعد عليك التابعة ما بعد السماع على الارض هي الاضافة. خليك بالك. ميس سمر الزنطق طف. انا رجعت لك الكريدي، انا ما عنديش مع الكريدي.